السلام عليكم. وعليكم السلام. قول. استاذ هسه كنت بالحسابات ولقيت مقصوص من راتب 23 يوم، ليش؟ هذا يا نذل قاصه. هذا المحاسب استاذ. هذا اني. ايش قد حقير؟ لا حشاك استاذ. ليش حشاك؟ انتم ما فاهمين شنو المدير. أبت الحقارة أن تفارق أهلها، إن الحقارة للمدير الأولي. ذاك اليوم اجاني المتنبي للحلم، قال لي أنت مبين عليك مدير. قلت له إيه. قال يا أحقر الناس حتى في مجاملتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. أستاذ زين ممكن تقول لي ليش قاصد 23 يوم؟ على شنو؟ أنت من تأخرت ذاك اليوم بيش الساعة جيت؟ جيت ب9:01. دقيقة، هي هاي الدقيقة اللي صمتت بيها أجدادك. هذا حقير. لك بابا اسمع هاي الأغنية على المدير. مكروه هذا الولد رأسا يعاقبني، يحرق علي سنة تالي يقول ابني. والله هاي الأغنية دواء. ماشي استاذ كمل. المدير لو واحد حقير ولقى مكانه، لو واحد حقير بس ما كان يدري بروحه، لو واحد خوش ولد راح يصير حقير. القطوعات البقية ليش؟ أنت مو حاكي عليه؟ لا والله استاذ. لا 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 لا، اسمع لا تبرر. شوف، بكل دائرة اكو انواع ثابتة من الموظفين. النوع الاول هذا لاحوق يجيب الاخبار التازه. النوع الثاني الطابوق. يعني قصدك هذا طابوق؟ لا، هذا اللي يطبق بصفك ياخذ الحكي يوديه للاحوق. زين. اما النوع الثالث الزاروك. هذا شنو؟ هذا الغشيم من مثلك، قدام ياهل كان ويحكي على المدير، المدير دا ما ادري شنو. زين استاذ اكو ناس قاعدة وساكته، لا تودي حكي ولا تجيب حكي. هذا النوع الرابع، هذا العقروق. اصلا ما جيب الطاريه، هذا لا يحل ولا يربط. يا عقروق يا لاحوق يا طابوق يا زاروق، ترى والله اني مخنوق. هذا النوع الخامس، هذا اللي يريد يقدم استقالته ويروح، وانا هذا الحكي ما اقبله. يعني انت اذا تقدم استقالتك انا على من اطلع الامراض مالتي. استاذ اكو نوع سادس اللي هو الشاقوق. هذا انا ما اعرف بيه. هسه انا اقول لك شنو هذا اللي يلزم المدير. اخ ويستغل على الباري. ريحني. اخ ياباني مكروه.